شكرا السيد الرئيس. السيد الوزير المحترم، واحد الطريق في إقليم آسفي، السيد الرئيس، السيد الوزير، اللي هي كتسمى ما بين بدوزة وحد حرارة، الطريق كانت صاوبتها وزارة التجهيز، والآن دابا تهرست كلها، وراه واحد العدد ديال الفيديوهات وعدد ديال المراسلات راسلناكم بهم، السيد الوزير، إلى كان ممكن أنها حتى هي تبرمج لأن ما بقى والو الانتخابات قريبة، الله يجازيكم بخير. وشكرا. تعقيب إضافي من فريق التقدم والاشتراكية وعاد المعارضة عاد الأغلبية. تفضلوا السيدة النائبة. بلاتي. الله يخليكم. الله يخليكم. تفضلوا السيدة النائبة. شكرا السيد الرئيس. الله يخليكم. عاودوا لي. الله يخليكم. تفضلوا السيدة.